ربما يصدمك هذا المنظر ظنا منك أن الفلامينغو يتغذى على الدم، لكن في الحقيقة اللون الأحمر الذي تراه هو حليب أحمر تنتجه الفلامينغو من الجهاز الهضمي العلوي وتجتره لتطعم صغارها. عندما يطعم كلا الأبوين صغارهم يتغير لونهم إلى اللون الأبيض، وعندما ينتهي الصغير من الطعام يستعيد الأبوين اللون الوردي. طائر الفلامينغو يتغذى على النباتات واللحوم، وهو طير معمر يصل عمره إلى 40 عام. تقلب لونه بين الوردي والأبيض هو ما أكسبه شهرته.